السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتكم. نتمنى ان شاء الله تشتركوا في القناة مع تفعيل الجرس باش توصلوا بكل جديد للقناة، وما تنساوش ديروا لي لايك الى عجبكم الفيديو. الوصفة ديالنا اليوم ان شاء الله هي عبارة على بيتزا بواحد العجين ناجحة 100%، كتجي هشيشة ورطبة، وكذلك بمكونات بسيطة جدا بدون جبن نهائيا، ما فيهاش الجبن. فإلا تشهيتوا البيتزا وما كانش عندكم الجبن ممكن تستغنوا عليه وديروا هاد الطريقه هذه وهاد الوصفه هذه اللي غادي نعطيكم، وانا اكيد غادي تعجبكم ان شاء الله. نخليكم دابا مع المقادير وطريقه التحضير. فبسم الله على بركه الله. بالنسبه للمكونات اللي غنحتاجوا العجين ديال البيتزا، غادي نحتاجوا فيها عندي الفورص واحد 3 الكيسان ديال الدقيق، عندي معلقه كبيره ديال الزبده، عندي القليل من الزعتر للتنسيم، وعندي بيضة واحدة. نحتاج كذلك واحد كاس ونص حتى لجوج كيسان ديال الفينو او دقيق القمح، وغادي نحتاجو معلقة صغيرة من السكر السنيدة او السكر الخشن، عندي كذلك الملح، وعندي الخميرة واحد معلقة كبيرة على حسب الجو. وبطبيعة الحال غادي نحتاجو زيت الزيتون، وغادي نحتاجو الماء دافي باش غنجمعو العجين ديالنا. على بركة الله هنايا فكنخلط هاد الدقيق هذا مع هاد المكونات كاملين حتى كندخل هذيك الزبدة والبيض في الدقيق بهذا الشكل هذا. وهنا بسم الله على بركة الله، بعد ما كنخلط هاد المكونات مع بعض حتى كيتجانسوا، فهنايا غادي نبدا كنضيف الماء الدافئ شويه بشويه حتى كنجمعوا العجين ديالنا. وبطبيعه الحال العجينه راه كتكون عجينه عاديه، تكون ما مرخوفاش بزاف وما تكونش قاصحه بزاف، يعني تعجنوا العجينه ديالكم بحال العجينه ديال الخبز، تكون عجينه باش تجينا رطبه وهشيشه، تكون ما مرخوفاش بزاف وما قاصحاش بزاف. كيف ما كتلاحظوا معايا العجينه ديالي كيفاش دايره، فكنبقى كنضيف الماء هنايا شويه بشويه وانا كندلك في ديك العجينه كيف ما كتلاحظوا معايا. كل ما دلكتوا العجينه ديالكم وزدتوا الماء كتجيكم مرطبه وهشيشه. وهنايا كيف ما كتلاحظوا معايا العجينه ديالي كيفاش كتكون بهذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا. صافي هنايا بعد ما عجنت العجين ديالي فغادي نضيف عليها واحد معلقه كبيره ديال زيت الزيتون، وكندخل هذاك الزيت مزيان في هاد العجينه. بالنسبه للزيت والزبده البنات راه كيرطبوا العجينه مزيان، وزيت الزيتون كتعطي النكهه زوينه في العجينه. صافي هنايا بعد ما كندخل هذيك الزيت مزيان في هذيك العجينه، كنديرها في واحد البلاستيك وكنخليها حتى كتخمر مزيان، وندوزو ان شاء الله باش نوجدوا الحشوه ديالنا اللي غنستعملو. فبسم الله على بركه الله. هنايا غادي ندوز نيشان غندير معكم الطريقه ديال الحشوه، وفي نفس الوقت غادي نقول لكم المكونات. غادي نوضع هنايا في مقله معلقه صغيره ديال الزبده، وغادي نضيف القليل من الزيت باش نشحروا البصله ديالنا. كنخليو داك الزبده حتى كتذوب وكيسخن لينا واحد شويه داك الزيت. ثم كنضيف هنايا واحد البصله كبيره حتى البصله ونص مشلضه مقطعه، ماشي بالضروره تكون مشلضه برقيق، غير مقطعه طريفات باش يجيو باينين شي شويه. وممكن تقطعوا البصله على شكل طولي، المهم كيبقى على حسب الذوق ديالكم. فكنوضعها على هاد الزيت هذا بعد ما كيسخن، وكنخليها حتى كتبدا كطيح وكتذوب لينا البصله. وهنايا كيف ما كتلاحظوا معايا بعد ما دبلات لينا ديك البصيله ديالنا وتشحرات شي شويه، نضيفوا عليها هنايا الفلفله. كيف ما كتلاحظوا عندي هنايا فلفله اللي قطعتها على شكل مربعات، عندي واحد جوج فلفلات كبارين خضرين. الا كان عندكم فلفله في الالوان غادي تضيفوا الفلفله. فكنضيف هنايا كلشي دقه واحده. فهاد الطريقه هذه البنات كتجي لذيذه وفي نفس الوقت سريعه، ما كتشدش لنا اليد. صافي هنايا بعد ما كتدبل لينا ديك البصيله مع ديك الفلفله مزيان، كنضيف هنايا صدر ديال الدجاج، واحد القطع من صدر ديال الدجاج تقريبا واحد 200 غرام. المهم نتوما على حساب اللي عندكم وعلى حساب المتوفر، ممكن تعوضوه بكفته، ممكن تعوضوه بالطون. وغادي نضيف هنايا القزبر والمعدنوس، واحد جوج معالق كبارين ديال القزبر والمعدنوس. عندي كذلك واحد القليل من الفلفله حاره اللي شديتها قطعتها طريفات صغار، كتبقى على حسب الذوق ماشي بالضروره، اللي بغاها كيضيفها كتزيد واحد النكهه بنينه. وغادي نضيف فص كبير ديال الثومه اللي قطعته رقيق اولا تحكوه،
كنضيفو الكل على هاد الدجاج مع البصله والفلفله. فهنايا غادي نضيف القليل من الزعتر للتنسيم، فالزعتر كيجي بنين بزاف مع هاد الحشوه هادي. ضروري غتضيفوا واحد معلقه صغيره ديال الزعتر بطبيعه الحال بعد ما كتحكوها بين يديكم باش تلق الريحه ديالها مجهده. وكنخلط هاد المكونات مع بعض، ومن بعد غنبدا كنضيف التوابل ديالي. بالنسبه للتوابل ما عندناش شي توابل كثيره، فغادي نضيف هنايا 4 معالق صغيره ديال الملحه. المهم الملحه كتبقى على حسب الذوق بطبيعه الحال. ثم غادي نضيف واحد راس معلقه صغير ديال الابزار اولا الفلفل الاسود. ومن بعد كنضيف واحد راس معلقه صغير ديال السكنجبير، كيجي رائع مع الدجاج. فكنضيفو هكا على هاد الحشوه هادي. هادو هما التوابل اللي عندنا، الابزار والملحه والسكنجبير. صافي غادي نخلط هاد المكونات مع بعض ونخلي هاد الحشوه هادي حتى كطيب مزيان، وندوزو ان شاء الله باش نكملوا الوصفه ديالنا. فهنايا البنات العجينه ديالي بعد ما خمرات كيف ما كتلاحظوا راه كتخمر مزيان. من الاحسن تغطيوها ببلاستيك فهي كتخمر دغيا. فهنايا كيف ما كتشوفوا معايا العجينه ديالي راه ناجحه وكتجي رطبه البنات. الاهم حاجه هي انكم تدلكوا العجينه ديالكم مزيان باش تجيكم رطبه وهشيشه. صافي هنايا غادي تقسموا البيتزا ديالكم اولا العجين ديالكم على حساب البيتزات اللي بغيتو تخرجوا منها. انا هنايا درت 2 بيتزات كبارين، ممكن هاد العجينه راه غادي تخرج لكم 4 ديال البيتزات يكونوا صغار، ويكون البيتزا ديالكم رقيقه ما تكونش غليظه في العجينه ديالها. فانا بعد ما كنقسم العجين كناخذ لاطه اللي غادي ندخلها للفران، كندهنها بشويه ديال الزيت، وكناخذ العجينه ديالي وكنبدا كنقرصها. راه كتقرص بسهوله، ماشي بالضروره انكم تستعملوا المدلك باش تطلقوها، فهي العجينه رطبه ومرخوفه كتعطيك الطوع انك تطلقيها غير بيدك. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا فكنقرصها مزيان على حساب الرق اللي بغيتو. كاين اللي كيبغي البيتزا تكون رقيقه، هي في الاصل من الاحسن تجي رقيقه، وكاين اللي كيبغي البيتزا تكون شويه العجينه ديالها غليظه. صافي هنا بعد ما قرصت العجينه ديالي غادي نخليها جانبا ونكملوا ان شاء الله. غادي ندوزو دابا باش نوجدوا صوص طوماط اللي غادي نحتاجو. غنحتاج لها هنايا عندي 3 حبات ديال مطيشه اللي اكيد حكيتهم في الحكاكه. غادي نضيف عليهم هنايا واحد فص كبير ديال الثومه اللي غادي نحكو كيف ما كتلاحظوا. غنحك على هاد المطيشه فص كبير ديال الثوم. ثم غادي نضيف واحد معلقه صغيره ديال المطيشه المصبره اولا طماطم مصبره، فإلا ما كانتش مطيشه ديال الحك ماشي ضروري. هنايا غادي نضيف معلقه صغيره ديال القزبور والمعدنوس مقطعين. ومن بعد كنبدا نضيف التوابل اللي عندي. غنحتاج فيهم 4 معالق صغيره ديال الملحه، غنضيف معلقه صغيره مملوءه من البابريكا اولا التحميره. ثم غادي نضيف القليل من الفلفل الاسود او الابزار. ثم غادي نضيف القليل من الكركم اولا الخرقوم بلدي غير شويه ماشي بزاف. وغادي نضيفو القليل من الكمون. صافي وهنايا اخر حاجه غنضيف هي الزيت. الزيت هنايا عندي زيت مخلط ما بين زيت الزيتون وزيت النباتيه، فكنضيف تقريبا واحد 2 معالق كبارين. هنايا البنات البيتزا ديالنا بعد ما خليتها ترتاح واحد شي شويه واحد 5 دقائق بما وجدت صوص طوماط، فكنتقباها هكا مزيان بالشوكه اولا بالفرشيط كيف ما كتلاحظوا باش ما تنفخش لنا بزاف. وكندخلها الفران يكون سخون من قبل. كنخلي العجينه حتى كطيب واحد نص طيبه ونخرجها ان شاء الله ونرجع معكم. فهنايا على بركه الله صوص طوماط ديالنا بعد ما وجدات كيف ما كتشوفوا كتجي بهذا الشكل هذا. وهنايا كيف ما كتشوفوا الحشوه ديالي بعد ما كطيب وكتوجد كنطفي عليها بطبيعه الحال كنخليها تبرد ونخرجها باش نعمروها. ودابا غندوزو ان شاء الله باش نصايبوا اهم حاجه اللي هي الوصفه اللي غنعوضوا بها الفرماج اللي كتجي لذيذه في المذاق وكذلك اقتصاديه. فغادي نحتاجوا لها هنايا عندي بيضه واحده، غنحتاجوا لها كذلك كاس ديال الحليب، كاس صغير ماشي كاس كبير. ثم غادي نضيف نفس الكاس كنعبر فيه يعني الكاس اللي عبرت فيه الحليب كنديروا كاس ديال الحليب وكنديروا النص ديالو ديال زيت المائده. ومن بعد كنضيف واحد راس معلقه صغيره ديال الملح، وكنضيفوا القليل من الفلفل الاسود اولا الابزار. عندي هنايا واحد راس معلقه صغير ديال المطارد، كيبقى اختياري ماشي بالضروره البنات ديروا المطارد. ممكن الا عندكم فرماج مثلث تعوضوا بفرماجه وحده مثلثه.
ولا كان حتى المايونيز ممكن تستعملوا هنايا انا عندي الموطارد وعندي المايونيز فغادي نديرهم بجوج. واخر حاجه البنات كنديرها هي معلقه صغيره ديال الحامض او لا ديال الخل، ومن بعد كنطحن هاد المكونات كاملين مع بعضياتهم ونكملوا الوصفه ديالنا ان شاء الله. هنايا بسم الله على بركه الله البيتزا ديالي اولا العجين ديال البيتزا بعد ما طابت كيف ما كتشوفوا راه ما كنطيبهاش بزاف كتبقى بيضاء غير كتشد في راسها. كناخذ هنايا صوص طوماط اللي وجدات كندهن بها ديك العجين جيدا بهذا الشكل هذا. كنحاول نسرحها فوق العجين ديال البيتزا، ومن بعد كناخذوا الحشوه ديالنا اللي فيها الدجاج مع البصله مع الفلفله كناخذوها حتى هي كنوضعوها فوق الصوص الطوماط ديالنا. كنحاولوا نسرحوها بهذا الشكل هذا. وهنايا بعد ما كنديروا الحشوه ديالنا كناخذوا داك الخليط اللي وجدت معاكم كنديروا واحد الكميه قليله، يعني كناخذوا بحال كنديروا النص ديالو ومن النص الاخر كنضيفوه في الاخير. هنايا كيف ما كتشوفوا كنديروا هذاك الخليط ديالنا ومن بعد كناخذ زيتون اخضر. المهم الحشوه راه دائما كتبقى على حسب الرغبه واللي متوفر في المنزل، يعني ممكن ديروا غير البصله مع الفلفله غير بالخضره بلا دجاج بلا كفته بلا طون، ممكن تستعملوا زيتون خضر ممكن ما تستعملوش، المهم على حسب المتوفر عندكم. هنايا كيف ما كتشوفوا كنوضع زيتون اخضر ومن بعد كنضيف زيتون اسود لانه كيجي لذيذ بزاف في البيتزا فضروري من زيتون اسود. الزيتون الاخضر كيبقى اختيار. هنايا من بعد ما كنضيف الزيتون كناخذ حبه من الفلفل وكنقطعها هكا على شكل دويورات وكنستفهم هكا باش نزين بهم، وكذلك كيطلقوا واحد البنه لذيذه في البيتزا. واخر حاجه اللي عندكم طوماط سوريز كتجي زوينه، الا ما كانش تاخذوها هكا حبه ديال الطماطم وكتقطعوها تكون على شكل طولي، ومن بعد كنستفوها كنزينوا بها البيتزا ديالنا. المهم التزيين كيبقى على حسب الذوق كيف ما قلت لكم، الحشوه والتزيين تيبقى على حسب اللي بغيتو نتوما. انا كنعطيكم فقط فكره. اهم حاجه في الوصفه هي هذا الخليط اللي وجدت معكم ديال الحليب والعجين، حتى هي اللي من اهم الحوايج اللي كتنجح البيتزا. وهنايا كناخذ الخليط اللي كيبقى ليا كنضيفوه هكا. من الاحسن البنات حتى كطيبوا البيتزا واحد نص طيبه كيبقى لكم صافي، يعني كتوجد وكتقربوا تخرجوها حتى الاخير عاد كتضيفوا هذا الخليط هذا، يعني حتى الاخير كتضيفوا هذا الخليط هذا وكتدخلوها للفران غير تيبان لكم داك الخليط شد في راسو شي شويه وتتخرجوها. يعني انا هنايا ضفتو قبل ما ندخلها للفران غير باش تشوفوا معايا. صافي انا غادي نكمل وغادي ندخلها ان شاء الله الفران حتى كتشد في راسها ونخرجها ونرجع معكم باش تشوفوا معايا الشكل النهائي ديالها. وهذا البنات هو الشكل النهائي ديال البيتزا ديالنا. كيف ما كتشوفوا راه كتجي لذيذه بزاف في المذاق، رائعه سهله واقتصاديه بمكونات كاينه في المنزل. وكيف ما قلت لكم الحشوه كتبقى اختياريه على حسب الذوق ديالكم. واهم حاجه هي العجين كتجي رطبه وهشيشه، وكذلك هذاك الخليط اللي صايبنا بالحليب والبيض حتى هو كيجي زوين بزاف في هذه الوصفه. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بلايك وما تنسوش الاشتراك في القناه. دمتم في رعايه الله، الى فيديو اخر ان شاء الله.